السلام عليكم، واش راكم؟ مبروك عليكم اللي كانوا يدوا 3000 دينار جزائري امراض مزمنه، طلعوها لكم 7000 دينار، خير من ما كانش، مع rappel مجموع 2,300,000 دينار جزائري. بصحتكم، الحمد لله على كل حال، فرحت لكم من قلبي، والله على ما اقوله شهيد. تسمى عندكم الشهرية تاع اليوم كاع مع rappel 23 2 millions 300. بصحتكم، خير من والو على كل حال. كنتو تديو 300 الف، دوكا طلعوها لكم 700 الف. واش نقول لكم؟ خير خير من وجوههم. بصحتكم والله، العقوبة ان شاء الله يطلعوها لكم اكثر من هذه. بصحتكم، فرحت لكم من قلبي ان شاء الله.